السلام عليكم في فيديو جديد من apprendre les règles de la pétanque. في هذا الفيديو غادي نتعرفوا على l'article 6 début du jeu règlement concernant le cercle. دونك هنايا بالنسبه لنا البدايه ديال اللعب وكذلك كل القوانين المتعلقه بالدائره. Les joueurs doivent procéder à un tirage au sort pour déterminer laquelle des deux équipes choisira le terrain s'ils n'ont pas été attribués par les organisateurs et lancera la première le but. إذا الفريق فاش كيبغيو يبداو فكيبداو بواحد لو تيراج او سور اللي هو لا بياس وكيخلي شكون هو الفريق اللي غادي يلعب اللي غيلوح البوشون هو الاول وشكون هو الفريق اللي غادي يختار كذلك التيران. هنا الاختيار ديال التيران غادي يكون فقط في الحاله الى لي زورغانيزاتور ما طلبوش منا نمشيو لواحد التيران بالضبط. فقط هنا للاضافه هناك بعض الدوريات الدوليه اللي كيكون فيها لو تيراج او سور مديور على حساب مجموعه الاشياء ماشي غير على حساب التيران وعلى حساب شكون اللي غيلوح البوشون الاول، وانما في بعض الاحيان تيكون كذلك هذا التيراج او سور تيدار يعني اللي ربح التيراج او سور ولا اللي ربح لا بياس فكيختار اللون ديال التوني باش غادي يلعب، لان في بعض الاحيان تيكونوا بعض الدول اللي عندهم نفس اللون ديال التوني، دونك اللي ربح تيختار حتى اللون ديال التوني. كذلك اذا كان المباراه غادي تكون متلفزه وغادي يكون التصوير ديالها فغالبا الفرق تيلعبوا بجوج الالوان ديال الكرات، فريق تيلعب بكرات بيضاء واخرين تيلعبوا بكرات سوداء. اذا تيكون كذلك اللي ربح لا بياس هو اللي كيختار اللون باش غادي يلعب، بالاضافه الى اختيار التيران الا كانت الامكانيه الا الا كانوا المنظمين تيحدوا لنا التيران، وكذلك شكون اللي غادي يلوح البوشون الاول. En cas d'affection ou bien en cas d'affectation d'un terrain par les organisateurs, le but doit être lancé sur le terrain imparti. Donc il a اللجنه المنظمه عطاتنا واحد التيران فرضاتو لنا خصنا نمشيو نلعبوا في هذاك لو تيران. Les équipes concernées ne peuvent se rendre sur un autre terrain sans l'autorisation de l'arbitre. اذا فاش كتكون اللجنه المنظمه كتحدد لنا التيران فاش غادي نلعبوا فمفروض عندنا اننا نمشيو نلعبوا فيه، وإلا بغينا نبدلوا التيران فما يمكن لينا نبدلوه الا بلوتوريزاسيون ولا بالموافقه ديال الاربيتر، لانه في بعض الاحيان تيكون عندنا واحد لو تيران وتيكون هذاك لو تيران مثلا العشيه نقص الضوء وهذاك لو تيران مظلم شويه، في حين ان كاين تيرانات اخرين اللي هما خاويين ومضويين فيهم الاضاءه اكثر، ففي هذيك الساعات يقدروا يطلبوا من الحكم والحكم تيعطيهم الموافقه باش ينتقلوا للتيران اخر. N'importe lequel des joueurs de l'équipe ayant gagné le tirage au sort choisit le point de départ et trace ou pose sur le sol un cercle tel que les pieds de tous les joueurs puissent y être posés entièrement. Donc اي واحد من هذوك اللاعبين ديال الفريق اللي ربح التيراج او سور اللي ربح لا بياس هو اللي كيمشي كيختار في البلاصه من غادي ينطلق في هذاك المكان فين غادي ينطلق. دونك اما كيتراسي لو رون او لا كيحط لو رون، حيت لو رون ولا لو سيركل نقدروا نتراسيوه في الارض، وفي بعض الاحيان تيقدر يكون عندنا واحد لو سيركل اللي هو ماتيرياليزي بحيث ان جميع اللاعبين يقدروا يحطوا رجليهم داخل هاد الرون. وفي هذه النقطه هذه المشرع حدد لي ميزور ديال هذاك لو سيركل اللي هو تيتراسا. هنا توت فوا ان سيركل تراسي يعني اللي كيتراسا نو بو ميزوري موان دو 35 سنتيمتر، دونك ما يكونش اقل من 35 سنتيمتر، ني بلو دو 50 سنتيمتر ولا اكثر من 50 سنتيمتر دو ديامتر في القطر ديالو. En cas de cercle matérialisé, celui-ci doit être rigide et avoir un diamètre intérieur de 50 cm avec tolérance plus ou moins 2 mm. Donc il كان عندنا le cercle matérialisé يعني انه ديال البلاستيك اللي كيكون كيتهز، ففي هذه الحاله تيكون القطر ديالو الداخلي هو تقريبا واحد 50 سنتيمتر. لي سيركل بليابل اذا في بعض الحالات هذوك لي سيركل ديال البلاستيك اللي كنهضروا عليهم تيقدروا انهم يكونوا كيتثناو باش كيتجمعوا، وفاش كنبغيو نلعبوا بهم كنعاودوا نحلوهم وكنعاودوا نردوهم سو فورم ديال سيركل. sont admis à condition qu'il s'agisse de modèles agréés par la Fédération internationale de pétanque au regard
نوتامون دو لور ريجيديتي، لان بعض الاحيان تيكونوا دي سيركل اللي تيكونوا كيرطبين بزاف وكيتلواو، يعني انه اللعاب اللي غيكون وسط منه يقدر يحركو برجليه، يعني يعوج هذاك لو رون وما تيبقاش داك السيركل دائري الشكل ديالو. هنا فيما يخص السيركل كتلاحظوا يقدر اللاعب يتراسي السيركل باليد ديالو بحال هكا، وفي هذه الحاله السيركل كيخصو ما يكونش قل من 35 سنتيمتر ولا اكثر من 50 سنتيمتر. اذا فاش كنبغيو نعبروا هذا لو سيركل هذا كنجيبوا المترو وكنحطوا المترو بجميع الجهات الامكانيات كلها، يعني كنحط المترو وكندير واحد الدوره بحال هكايا وكنشوف. فمثلا اذا تيبان لي رون بحال هكايا وكيبان لي بان في هذه البلاصه يقدر يكون اكثر من 50 سنتيمتر، تنعبر بحال هكا، تنقدر نعبر عاوتاني بحال هكا باش نشوفوا اللي يكون قل من 35. اذا فين ما دورت المترو في هذاك لو سيركل خصني نلقى راسي محصور ما بين 35 و 50 سنتيمتر. اما اذا تعلق الامر بواحد لو سيركل اللي هو ماتيرياليزي، هذاك لو سيركل اللي كيكون ديال البلاستيك، فغتشوفوا هنايا بانه القطر الداخلي ديالو، الداخلي يعني من هذه النقطه هذه حتى لهذه النقطه بالداخل، وهي 50 سنتيمتر بلوز او موان دو 2 ملم، يعني اننا نقدروا نلقاو فيه فقط غير 48 سنتيمتر لو تقدر توصل حتى ل 52 سنتيمتر. اذا هذا هو المقبول. وبالنسبه للاعب فرجليه كيكونوا غير داخل وما خصوش يقيس هذا البلاستيك هذا ديال او الجهه الداخليه هنايا ديال لو سيركل. وهنا كيبان لنا ان سيركل اللي هو بليابل هنا مجموع، فاش كنصايبوه كيولي عندنا بهذا الشكل هذا، تيولي بحال هكا. Lorsque l'organisateur propose des cercles réglementaires ou agréés, les joueurs sont tenus de les utiliser. Donc في بعض الحالات اللجنه المنظمه ولا المنظم كيقدم لي سيركل للاعبين والفرق، في هذه الحاله ضروري على هذوك اللاعبين انهم يلعبوا بهذوك لي سيركل. Ils doivent également accepter les cercles rigides, réglementaires ou les cercles pliables agréés par la Fédération internationale de pétanque, proposés par l'adversaire. هنا حتى الى الادفيرسير ديالك عنده السيركل وجابو قال لك غادي نلعبوا بلو سيركل، فمفروض عليك انك تقبل هذاك هنا il doivent، مفروض عليك انك تلعب بلو سيركل اللي غادي يجيب الادفيرسير، حيت كما كتعرفوا كاين بعض اللاعبين اللي ما كيكونوش مولفين هذاك لو سيركل ماتيرياليزي، سورتو الا كانوا مولفين تيخرجوا من الرون هذا، وبالتالي كيحاولوا يتفاداو باش يلعبوا في هذوك لي سيركل. ولكن الا كان لو سيركل ريغلومونتير وجابوا لادفيرسير فمفروض عليك انك تلعب معاه به. Si les deux équipes en ont le choix, reviendra à celle qui aura gagné le tirage au sort. يعني الا عندك انت سيركل والادفيرسير حتى هو عنده سيركل وكنشوفوا باش من سيركل غتلعبوا واش ديالنا ولا ديالكم، فانا التيراج او سور وهذاك اللي كيربح التيراج او سور ها هو تيختار عاوتاني اختيار اضافي اللي هو يقدر يلعب حتى بالسيركل ديالو. Dans tous les cas, les cercles doivent être marqués avant le lancement du but. Donc ضروري خصنا نتراسيو لي سيركل. هنا كما كتشوفوا باش فاش كنبغيو نلعبوا ضد لادفيرسير، دونك من المفروض علينا ناكسبتيو لو سيركل اللي كيقدم لنا لادفيرسير. وبالنسبه لي سيركل قلنا بانه من الضروري انهم يتماركاو، اذا كنماركي لو سيركل قبل ما نلوح البوشون. كما كتشوفوا هنا dans tous les cas les cercles doivent être marqués، ضروري doivent être marqué avant le lancement du but، حيت اللاعب اللي غادي يحط لو سيركل وما غاديش يتراسيه وغادي يلوح البوشون فيقدر يتعرض للعقوبه ديال البطاقه الصفراء. لو سيركل دو لونسمون doit être tracé، اذا هنا الا كانت تتراسى داك لو سيركل اللي غادي نبداو منه، و بوزي الا كان ماتيرياليزي اذا كان بهذاك ديال البلاستيك، à plus d'un mètre de tout obstacle et à au moins 2 mètres d'un autre cercle de lancement utilisé. دونك هنا فاش كنبغي نحط لو سيركل، فاش كنبغي نختار نقطه الانطلاقه ديال السيركل، هنا القانون تيحدد لينا الا كنت غادي نتراسيه ولا كنت غادي نحطو فبالضروره انه يكون على الاقل على 1 متر على اي اوبستاكل، وكذلك يكون بعيد بجوج ديال الامتار على الاقل على اي سيركل اخر ديال فريق اخر لاعب حدايا. هنا كيخصكم تردوا البال واحد القضيه، لان هاد الجزء من القانون
فهو كيتعلق بالقانون الدولي للكره الحديديه، يعني فيدراسيون انترناسيونال دو بيتونك اي جو بروفانسال، وهذا هو القانون المعتمد عندنا حنايا في المغرب. لماذا؟ لانه كاين اللي غادي تيليشارجي واحد القانون بحالو كيشبه ليه، ولكن من لا فيدراسيون فرونسيز دو بيتونك جو بروفانسال، اي دونك بحال الا كان الاف اف بي جي بي هو القانون، غادي تلقاو بان هنا زايده واحد الجمله، هنا زايدين او دان بوت. دونك بمعنى ان في فرنسا كيزيدوا هما حاجه خاصه بهم اللي هي ان داك لو سيركل فاش كنبغي نحطو تيكون بجوج مترو على شي سيركل اخر ديال اللاعب، وكذلك كنحاول انه يكون بعيد بجوج مترو على شي بوشون ديال ملعوب ديال شي مباراة اخرى. ليكيب كي غان لو دروا دو لونسي لو بوت، دونك هذيك الفرقه اللي ربحات لا بيس soit après tirage au sort, donc soit la pièce, soit parce elle aura marqué à la main précédente. Donc كاين اللي تيكون بطبيعه الحال ربح ما ماركا في هذيك لامين اللي قبل، دونك حيت شكون اللي تيلوح اللي تيحط لو سيركل وتيلوح، سواء هذاك اللي كيكون ربح تيراج او سور في البدايه ديال المباراه او في وسط المباراه هذاك اللي كيماركي. إلنا دغوا كان نسي، دونك هنا من الاشياء اللي جا بها هذا القانون الجديد هو ان الفريق اللي كيبغي يلوح فعنده الحق فقط في لوحه وحده ديال البوشون. سي انفructueux le but est remis à l'autre équipe qui le place où elle veut dans des conditions réglementaires. دونك في حاله هنا الى تلاح البوشون وما تلاحش في لي كونديسيون، غادي نشوفوا هذوك لي كونديسيون اللي هما ضروريين يكون فيهم البوشون، ففي هذه الحاله الفريق الخصم هو اللي من حقه انه يهز البوشون وتيحطو بيدو، ما كيلوحوش ما كيدفعوش برجلو، ما كيركلو ما حتى شي حاجه، وانما كيحطو بيدو وكيخصو يحطو في واحد المكان اللي هو مناسب قانوني، لانه راه الا ما مشاش حطو في واحد المكان اللي هو مناسب فالقانون تيقول بانه راه ممكن هذاك اللاعب اللي حط البوشون بواحد الشكل اللي هو غير قانوني فممكن ياخذ بطاقه صفراء. L'équipe qui va lancer le but doit effacer tous les cercles de lancement situés à proximité de celui qu'elle va utiliser. Donc كما قلنا هنايا البوشون بعدا فاش كيتلاح من طرف واحد الفريق، فهذاك الفريق اللي كيلوح البوشون الا ما كانش البوشون مزيان فلادفيرسير ديالو هو اللي يفا لو بلاسي بليد ديالو، وغادي يحطو في لي كونديسيون ريغلومونتير ولا في واحد الاطار اللي هو قانوني. هنا كيتكلم لينا على ان الفريق اللي كيلوح اللي كيخصو يلوح لو بوت خاصو يمسح كاع هذوك لي سيركل اللي قرابين منه، حيت شي مرات يبقاو دي سيركل ديال بارتيات اخرين تلعبوا ولا ديمان اخرين تلعبوا، دونك كيخصو ضروري هنايا كيقول لنا هنايا الدوا، فاش كنقولوا الدوا اذا واجب عليه انه يمسح هذوك لي سيركل اللي حداه. علاش؟ لانه اللاعبين تيقدروا يغلطوا، تيقدروا يلعبوا من دي سيركل اخرين ماشي من هذاك السيركل اللي بدينا منه لامين. وفي هذه الحاله راه الشخص اللي كيكون لاح حط لو سيركل ولاح البوشون وما تيكونش مسح هذوك لي سيركل حتى هو راه ممكن يتعرض لبعض العقوبات بحال الشكل ديال البطاقه الصفراء. هنايا كيبان لنا بانه l'intérieur du cercle peut être nettoyé entièrement durant toute la main mais devra être remis en état à la fin de celle-ci. كنعرفوا بان بعض اللاعبين كيديرونجيهم هذاك الحجر الصغير اللي كيكون تحت رجليهم وغير ذلك، فمن حقهم انهم يشطبوا هذاك لو سيركل فين كيلعبوا، يعني ينقيوه كما بغاو، ولكن فاش تكمل لامان كيخصهم يردوا هذاك لو سيركل كيف ما كان، يعني يعاودوا يردوا هذاك الحجر وهذاك الشيء اللي مسحوه، لانه الا ما مسحوش واحد الوقيته كيبدا يبان لكم التيران على حساب تيبانوا بحال دي بلاج، تيبانوا بلايص اللي فيهم مسوحين دايرين من كل جهه. Le cercle n'est pas considéré comme terrain interdit. Donc بالنسبه للسيركل الا دخلت فيه شي كره فما كتموتش، سواء كره ديال اللعب ديالنا، يعني الا كانت لا بونت كانت الهبطه وتلعبات واحد الكره ودارت ورجعات ودخلت للسيركل فكتبقى مزيانه، نقدروا نتراسيوها نحيدوها نلعبوا الا كانت غديرونجينا في اللعب، ولكن راه باقا حيه. نفس الشيء بالنسبه الا جاتنا واحد الكره من شي لاعب اخر، يعني من شي مباراه اخرى ودخلت عندنا فحتى هي مقبوله، وحتى هي الا كانت غادي ديرونجينا نقدروا نتراسيوها نحيدوها من هذيك البلاصه، ولكن كنحافظوا على المكان ديالها.
Les pieds doivent être entièrement à l'intérieur du cercle. Donc فاش كنبغيو نلعبوا كيخص رجلينا يكونوا بالجهات لداخل ديال السيركل. Ne pas mordre sur celui-ci، يعني ما نحطوش حتى الحد ديال رجلينا على هذاك البلاستيك الا كان مثلا، او الا كان مطراسي على حساب البلاستيك، او لا الا كان كذلك مطراسي. Ils ne doivent en sortir ou quitter entièrement le sol que lorsque la boule lancée a touché celui-ci. دونك هنا كاين بعض اللاعبين اللي فاش كيبغي يلعب سورتو فاش كيبغي يضرب ولا هذا، فاش كيلوح الكره مازال ما وصلتش للارض تيهز رجلو تيخرجها من لو سيركل. في هذه الحاله راه هذيك الكره غتكون ملغيه. لذلك كيخص الانسان يرد البال للكرات اللي فاش كيبغي يلعب كيخص رجليه ما يحيدوش من الارض. وكاين بعض الاشخاص اللي كيهزوا القدم ديالهم على الارض ولكن القدام ديال الرجل تيكون باقي قيس الارض، ماشي مشكل. دونك في هذه الحاله ما كيكونش مشكل. Aucune autre partie du corps ne doit toucher le sol à l'extérieur du cercle. دونك حيت كاين بعض اللاعبين كيلعبوا جالسين تيجلس تيحط يدو على الارض. مثلا الا كان حاط هذيك الكره اليد باش غادي يلعب تيكون حاطها بحال هكا قيس بها الارض، هذيك راه غالبا فاش غيبغي يلعب غادي يهزها غادي ما يبقاش قيس الارض. لكن كاين اللي تيكون حاط اليد الاخرى في الارض. هنا القانون تيقول لك ما يمكنش فاش تبغي تلونسي، لان بالضبط الوقيته فاش كتبغي تخرج الكره من ايدك، فاش كتبغي تلعب وتخرج الكره من ايدك فكيخص حتى شي جزء من الجسم اخر يكون قيس للارض خارج السيركل او خارج لو. Tout joueur ne respectant pas cette disposition encourt les pénalités prévues à l'article 35. دونك واللي ما احترمش هاد الامور هذه فممكن يتعرض لبعض العقوبات اللي غادي نشوفوها في الارتيكل رقم 35. اذا هنا كتشوفوا بانه اللاعب يقدر يتراسي الا كان لو سيركل كيتتراسا، او لا البوز لو سيركل الا كان ماتيرياليزي. الا كان تيتراسا كنا شفنا بانه الديامتر خصو يكون ما بين 35 و 50 سنتيمتر. اما الا كان ماتيرياليزي فبالضروره كيخصو يكون ريجيد، يعني يكون صلب ما يكونش كيتلوى، وكذلك الديامتر ديالو من الداخل كيخصو يكون 50 سنتيمتر بلوز او موان 2 ملم. يعني 50 سنتيمتر تقدر تكون كما قلنا ما بين 48 و 52 سنتيمتر. فيما يخص لي زوبستاكل كيخصنا نكونوا بعاد على اي اوبستاكل على الاقل بواحد متر. كذلك بالنسبه لشي سيركل اخر ديال وحدين اخرين لاعبين في واحد المباراه اخرى كيخص تكون هنايا على الاقل 2 ديال الامتار بيناتنا. وهاد القضيه هذه كتطبق خصوصا في الملاعب الحره، لان فاش كتكون الملاعب الخاصه تيكون صعيب شويه اننا نطبقوا هذه النقطه ديال 2 ديال الامتار ما بين ان سيركل و سيركل اخر. كنا قلنا بان اللاعب فكيخصو يمسح هذوك لي سيركل اللي قراب من السيركل فين بغى يلوح، اذا كيخصو يمسحهم باش اللاعبين ما يغلطوش ويمشيو يلعبوا منهم. كذلك وسط لو سيركل كما قلنا ممكن انني نقيه طيله الجوله ولا لامين، ولكن في النهايه كيخصنا نعاودو نردوه كيف ما كان. قلنا بان لي بيي نو دواف sortir ou quitter entièrement le sol، دونك ما خصش الرجل تهز على الارض قبل ما الكره اللي باش لعبنا تقيس الارض. كذلك ما يمكنش لينا برجلينا نقيسوا هاد الحدود ديال السيركل الداخليه. هنا راه بزاف كاع كاين اللي غير شويه بحال هكايا حتى هي ما مسموحش بها. وبيان سور لو سيركل ني با كونسيديري كوم تيغان انتيردي، يعني الا جات شي كره ودخلات لوسط السيركل فهي كتبقى حيه سواء من اللاعب ديالنا ولا جايت من شي بلاصه اخرى، صافي الا كانت خرجات من شي تيران اللي هو تراس. كاين تما قوانين خاصه. اذا هنايا فيما يخص هاد العبار ديال لو سيركل فكنا شفنا بان لانتيريور ديالو كما قلنا هو اللي خصو تكون فيه 50 سنتيمتر، ما كيهمنيش حنا في هاد البلاصه هذه اللي برا، وكما قلنا تقدر تكون ما بين 48 و 52 سنتيمتر. فاش كيكون عندنا شي اوبستاكل فاش غادي نبغيو نعبروا هذاك المترو اللي كاين ما بين السيركل والاوبستاكل منين كنعبروا؟ اذا فبالضروره كيخصنا نعبروا من الداخل من هذه الجهه هذه. علاش؟ لان اللاعب رجليه كتكون هنا واللاعب ممنوع عليه باش يحط رجليه بحال هكا ولو غير شويه فوق لو سيركل. دونك المتر تيبدا من الداخل ديال لو سيركل ماشي من برا. يعني الا بغينا نعبروا تنشوفوا اقرب نقطه من هذا الاوبستاكل
السيركل ديالنا، ولكن السيركل تنعبروه من الجهه الداخليه ماشي من الجهه الخارجيه. نفس الشيء بالنسبه للبوشون، هذا غنشوفوا في لي زارتيكل اللي مرتبطين بالبوشون. فحتى هو فاش كنبغيو نعبرو كيخصنا نشوفوا اقرب نقطه من هذا لوبستاكل، وكنشوفوا الجهه القريبه من البوشون لهذاك لوبستاكل، وكيخصها تكون 1 متر او اكثر. Par exception, les handicapés d'un membre inférieur, donc الأشخاص ذوي الاحتياجات الخاصة اللي عندهم إعاقة على مستوى الأرجل ديالهم، فهنا القانون كيسمح لهم باش أنهم يوضعوا فقط رجل واحدة داخل هذاك لو سيركل ولا لو رون. Pour ceux évoluant en fauteuil roulant، دونك الناس اللي عندهم هذيك الكروسه ديال الاشخاص ذوي الاحتياجات الخاصه، او موان يورو يعني على الاقل واحد الرويضه سيل دو بغا بورتور، هذيك الرويضه اللي كتكون من الجهه ديال اليد باش كنلعب، دوا ريبوزي على الانتيريور دو سيركل، دونك ضروري خصها تكون بالداخل ديال السيركل كما غنشوفوا هنا في هاد الصور هذه. فمثلا هذا واحد اللاعب اللي هو غوشي، يعني هو كيلعب باليد اليسرى ديالو، فغتشوفوا هنا بان هذه هي اليد اليسرى، وبالتالي هاد الرويضه هذه كيخصها تكون داخل لو سيركل. اذا حنا كنبقاو نشوفوا غير هاد الرويضه هذه خصها تكون بالداخل ديال السيركل. اما اذا كان اللاعب ايمن يعني كيلعب باليد اليمنى ديالو، كيلعب بهاد اليد هذه اللي ما كتبانش لينا هنايا، ففي هاد الحاله الرويضه اللي تحت هذيك اليد هي اللي خصها تكون بالداخل ديال السيركل. Le lancer du but par un joueur d'une équipe n'implique pas qu'il soit dans l'obligation de jouer le premier. Donc إلا واحد اللاعب هو اللي كيتكلف كيحط لو سيركل وكيلعب البوشون، هذا ما كيفرضش عليه انه يكون هو اول واحد غادي يلعب في الفريق. فممكن يكون هذا تيرور ولا ميليو، ولكن اللي كيلعب الاول في الفريق هو البوينتور. دونك يقدر هذا واخا لا تيلوح البوشون، فيقدر يجي الصديق ديالو ولا اللي معاه في الفريق هو اللي غادي يلعب الاول. Si un joueur ramasse le cercle alors qu'il reste des boules à jouer. هنا كاين واحد الحاله هو الا كان عندنا لو سيركل ماتيرياليزي، وكان هذا لو سيركل تراسي ولا نون تراسي كيما بغيتو، المهم لو سيركل محطوط في الارض، جوج الفروق لاعبين، واحد اللاعب لعب باخر كره بقات عنده وهو نسى هو بان صاحبه راه باقي عنده كره ولا باقي عنده جوج كواري. هو فاش خرج من السيركل ويهز لو سيركل، اون فوا كيتهز لو سيركل من الارض، هنا شنو قالوا لنا؟ قالنا سي ان جوور غاماس، اذا تيهز لو سيركل الوغ كيل ريست دي بول ا جوي. هاد لي بول ا جوي يقدروا يكونوا باقيين عند صحابو وعند لادفيرسير، يقدروا يكونوا باقيين غير عند لادفيرسير، المهم حنا بالنسبه باقيين كواري عند لعابه اخرين. هنا اش كيقول لنا القانون؟ كيقول لو سيركل اي رومي اون بلاص. دونك الا كان لو سيركل تراسي راه حنا كنعرفوا البلاصه وتنمشيو تردوه للبلاصه فين كان متراسي. هذاك الشيء اش كنقولوا راه اللاعب اللي ما كيتراسيش لو رون راه نقدروا نعطيوه الصفراء. ها علاش نقدروا نحتاجوا لو سيركل انه يكون تراسي. كذلك الا لو سيركل ما كانش تراسي، في هذه الحاله كنمشيو غير تقريبا للبلاصه فين كان لو سيركل وكنحطوه. هنا كيقول لنا بان مي سول لي ادفيرسير سون اوتوريزي ا جوي لور بول. سا فو دير ان هذوك صحابو ما بقاش عندهم الحق يلعبوا كواريهم، يكونوا باقيين عندهم جوج كواري ولا ثلاثه ولا اربعه، العدد اللي بغا يكون باقي عندهم ديال الكواري ما بقاش من حقهم يلعبوهم، فقط الفريق الخصم هو اللي كيلعب الكواري ديالو باش يكمل لامين. اذا كنتمنى انه تكونوا استمتعتوا بالمشاهده ديال هذا الفيديو. شكرا على المتابعه، دائما التساؤلات ديالكم الاراء ديالكم مرحب بها، والى اللقاء في فيديو جديد وارتيكل جديد. تابوناو مع لاشين وما تنساوش تفعلوا الجرس باش دائما يوصلكم الجديد.